الأخير نحن هدفنا إنه هذا الطفل يكون قادر إنه يندمج في المجتمع بشكل كلي. نحن قادرين نطوره، قادر هو يدخل ياخذ شهادة تاسع بكالوريا ويدخل جامعة ويصير دكتور، قادر إنه هو يصير سمان، يفتح سمان لحاله ويتزوج ويعيش الحياة الطبيعية، لكن له تفاصيله الخاصة فيه. قادر إنه يكون رسام ويعمل معرض. حلمي إنه نحن نطلع بأبطال، يعني نقول نحن الثورة تستحسننا نوصل لمرحلة نقلة نوعية بالرياضيين. أنا وسيم ستوت، أنا العادة بحب أقول لهم بحب كلمة درويش، بحسها قريبة مني هالكلمة بمعانيها. فدائما وقت ببلغ مع حدا من رفقاتي كذا فبقول لهم بعرفوا عنا حالي بقول لهم وسيم الدرويش. طبعا أستاذ رياضة، مدرب كاراتيه، حاصل على حزام الأسود 3 دان. طبعا كنت مدرب أيام النظام. حاليا نحن في منطقة محررة يعني صرنا 13 سنة. أول ما طلعت من حلب انتقلنا على منطقة اسمها كفر كرمين. وصل معي إحدى المنظمات قالت لي إنه في بتجينا مدرسة بدنا هيك تسلمها بالرياضة. كان الفوج الثاني للمدرسة فاضي، فاقترحت على المدير إنه نحن نفتح مدرسة لذوي الهمم أو ذوي الإعاقة، يعني لأني لاحظت إنه في طلاب كان معنا ما بيستفيدوا شيء لأني هن معاقين عم يجوا، لكن الكادر غير مهيأ، المدرسة غير مهيئة، هن وأهاليهم غير مهيئين، يحطوهم بمدرسة نظامية. صراحة بتحس إنه تتعامل معهم عم ترجع لإنسانيتك، الإنسانية اللي نحن عم نفتقدها في المناطق المحررة. يعني بسبب الحرب، القصف، الدمار، حتى الطفل صار عنده شيء من الوحشية بسبب إنه هو تهجر، فقد حدا من ذويه. نقول 3% بالنسبة هلا ممكن نقول 3%. 3% تمام. بلشنا نشتغل على المواقين الموجودين، بعدين بلشنا نجيب من ضياع من اللي حوالينا. يعني جينا أتارب، جينا كفا نوران، جينا أبين، جينا مخيمات. فنحن عم نحاول نعيش أجواء، ما راح أقول لك أجواء المدرسة، لكن أجواء إنه طلع من البيت اجى أخذ أمور معينة ساعدته على إنه هو يطور في حاله، رجع على البيت شاب شنتاي قال له ماما أنا بلشت أشتغل على حالي، أطور بحالي. مع فرجي قال له إنه أنا قدمت، أنا صح بتشوفوني إنه في حدا عم ينظرني نظرة، لكن لا، أنا عم بحاول. وقت بيرسم رسمة بروح على البيت بيفرجيهم إياها وفي قمة السعادة. هي الرسمة ما كثير يعني أنت بتقول لي إنه بروفيشنال، لا أكيد لا، لكن هو بالنسبة لأهله وهو له هو راح يرى العالم فيها. فنحن عم نطلع بقصة إنه هذا الطفل عم يرجع الحالة النفسية له في قمة السعادة. نحن هلا عم نشتغل على طلاب عندهم عنف زائد. هذا الشيء عم بحاول أنا أستوعبه بالكاراتيه، أحول من ناحية سلبية إلى حالة إيجابية. يعني بدل ما الطفل يكون عنده عنف عم يتعامل مع رفقاته، مع أخواته، حتى مع أهله، أحياناً مع حاله، لحالة إيجابية، لأنه عم يفرغ الشحنات بحركات معينة موجودة ضمن لعبة الكاراتيه. فصرت أنا أشتغل كاراتيه دعم نفسي. في عندنا طفلة هي كانت عندها إعاقة في إيدها، فرجعنا عيشناها الأجواء إن لا أنت عندك إيد سليمة، لا ممكن تعيش. بلشنا نعلمها بتكتب بالإيد اليسار، مشينا مع مراحل. كانت ما تعرف تفكر خطك زيادة، بلشت صف أول، ثاني، ثالث، كتاب. طبعاً بعيدة عن المدرسة، عم نشتغل عليها إنه تطلع من موضوع اللحون الأمية.
بلشنا نجيب اطفال سليمين عن طريق لعبه الكاراتيه. هدول الاطفال بنات، هي بنت اندمجت فيهم. البنت لبست بدله كاراتيه، كانت ما تقدر تلبسها كرمال ايدها. هلا لبست البدله وندخلت مجتمع وحست حالها انه فعلا هدول البنات منها وفيها. تخرجت، نحن بنقول عنها انه هي تخرجت من عنا، راحت على المدارس الرسميه. في عنا يتيم كان عنده نقص اكسجين، كان مستحيل انه قادر انه يكون موجود بالمجتمع، كان دائما يحس حاله انه هو منبوذ. فوجوده معنا حسنا نحن ندمجه بالمجتمع. هلا حاليا عم يشتغل مع اقربائه في اعمال حره. هلا صار شاب عمره 16 سنه 17 سنه، بلش يطلع معهم. قال لي انا تخرجت، قال لي انا الحمد لله رب العالمين بجي لعنا زيارات وبساله وين كنت؟ انت بقول لي كنت بالشغل. الحاله الثالثه كان في عنا طفله على الكرسي مدولب، فكانت مستحيل تطلع برا البيت ولا بشكل من الاشكال حتى بالعيد. فنحن وصلنا لمرحله انه هي دخلت المجتمع. هلا حاليا عم تشتغل مع منظمه حسن وجوده لها مكان. حلمي انه نحن نطلع بابطال، يعني نقول نحن الثوره مستحسننا نوصل لمرحله نقله نوعيه بالرياضيين. فانا حاولت انه اشتغل على طلاب معينين ليكونوا هن النواه لرياضه الكاراتيه في مرحله معينه، وقت بتتطلب الثوره انه يا ابطال يا ثوره ورجيني شو عندك. هن هدول. هذا الحلم مستمر معي، انا ما وقفته، شغال عليه. كنت الرشوان يومي حكينا كذا يعني ممتاز. بينا هي يعني اعطاك اوكي. اكيد اللي بحبه انه تخلص الحرب، لاني اي حلم بتفكر تقوله ما ممكن ينبنى الا بانتهاء الحرب. فبتمنى انه تنتهي الحرب على خير حتى نبلش نحلم.